قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام. عليك يا مولانا. الله أكبر. نعم. الله يهديك اقعد بس. ايوه يا عبد. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك عليك يا دكتور عبد الناصر. عليك يا مولانا. عليك يا مولانا. زادك الله من فضله. هو يا عبد. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك الله. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك يا أستاذ. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا. عليك. وكان أمرا مقضيا. وكان أمرا مقضيا. وعليك يا أخي. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. عليك. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. الله أكبر. يا دكتور عبد
فناداها من تحتها ألا تحزني. افتح عليك يا مولانا، افتح عليك. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. الله